انساني هيستخلف كل سهوله. لو انت بعت مصر قول بعت مصر، لو انت بعت سينا قول بعت سينا، انت بعت سينا قول بعت سينا. بهجر اهاليه قول بهجر اهاليه. بعت احنا اللي حاملين سينا وبتهجرنا ليه؟ بتهجر شعبك ليه؟ بتهد بيوتنا ليه؟ عشان ايه؟ عشان ايه يا ظالم؟ يا ظالم عشان تهريب، انت ظالمنا يا ظالم.